وفد من قبيلة الفدعان من عنزة، زيارتهم لمنطقة حائل. يزورون معرف السعد من الجعافرة محمد الأسمر الكاسب وأبنائه. أحييك. كيف الحال؟ شلونك؟ يا هلا، تفضل. هلا وغلا. هلا ابو فرحان. هلا ابو فرحان. يا هلا يا هلا يا عبد الله الدعيده. يا هلا يا هلا يا ابو سعود. يا هلا. السلام عليكم. سلام. يا مرحبا. هلا يلا حيا. يلا حيا. كيف الحال؟ بيتي يا عيالي. كلكم عقال على الراس. يلا حيا يلا حيا. الله يحييكم. معرف السعد من الجعافره الشيخ محمد الاسمر واخوه وابنائهم. الله يحييك. عمرك ابو سعود والحاضرين. وان شاء الله موضوعكم موضوع للجميع، ما هو لقبيلة دون الثاني. اول شيء الفدعان الله يحييكم باسمي واسم جماعتي السعد من الجعافره من عنزه، وجماعتي والله قاطين قبل اقول لهم معكم، وانا موصل قطتي 1000 ريال سابق، والان اتبرع لكم 5000 ريال. واذا رجعتوا فانا لكم وعيالي لكم. وعيالي لكم والسعد عامة والله نعم. وصلوا قطتهم وماشيين والآن معكم وما تخلى عنكم. يلا نعبيد معروفين انتم، صرنا لنا وانتم لكم. والله العظيم والله انا ما اتخلى عنكم، والله لو انكم بجليب. تسلم. الله ينمي عليك. ما دون ان نشوف، وهذا ولدنا سلطان وانا انخى السعد من الجعافره من العزة بدية سلطان عايد الفدعاني. تسلم. انهم يقومون معنا عيال عمي السعد. ونعم. ومن بجانبكم غالبا وحاضر. يا هلا بكم يا هلا بكم، وانا اعذروني ولو تردون ذا لكم عندي اضعاف. الله يحييك الله يحييك الله يحييك. والله والله لو تبغى صك بيتي صك بيتي. اذا شوفوا يا الفدعان، اذا لفت ودارت هالبيت انا بظلاله لكم. انا لكم. كفو كفو كفو. ونعم ونعم. كفو بيض الله وجهك. كفو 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 بيض الله وجهك. بيض الله وجهك. الله تغنيني واغنيك. بيض الله وجهك بيض الله وجهك واغنيكم كلكم. والله هلا بكم. تعيش. هلا عليكم. هذه بيوتنا غير محل. والله بيوتكم وانتم اخوان. والله بيوتكم. انتم زرع لنا. وانتم واسط بيت وحنا لكم وانتم لنا. انتم اخوان. انتم اخوان. حميدي وين حميدي؟ نعم نعم هذا اخوي. نعم لو اني زايد 20 سنة تقهون عنده ان شاء الله. تقهون تقهون عنده. شوف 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 وين ابو انور؟ عندكم انا عندكم بالحاره عندك بالنقره هنا عندكم. شوف انا ودي لكم تقهون. لا ان شاء الله باذن الله يبي تقهون باذن الله باذن الله باذن الله باذن الله. بالنقره بالنقره عندكم عند الربع شابين لكم قريب. عقبه عقبه قهوتي عقبه ابو سعود. انا عند انتم بعد خلف كساب عندي. نجيكم نتشرف. ياخذ رايه من 2000 ونص. اقول الله يحفظكم.